السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. عارفة ان بقالي كتير ما بعملش فيديوهات، والاحداث عمالة ما شاء الله ورا بعض ورا بعض، تك تك تك، الواحد مش ملاحق يعني. انا مش متابعة قوي، بس يعني بسمع طرطيش كلام. اخر حاجة سمعتها اللي هو موسم الرياض. انا شايفة ان الناس عاملة ضجة على موسم الرياض يعني. ما كل سنة موسم الرياض بيتعمل، وكل سنة بيبقى يعني في مفاجأة افظع من السنة اللي قبلها. فاحنا اتعودنا من موسم الرياضة على كده يعني. فانا شايفة ان انا مش هتفاجئ يعني من اي حاجة عملوها. وهقول الكلمة اللي بتاعت عبد المطلب اللي هو جد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لما جه ابراهيم يهد الكعبة، فهو قال ايه؟ قال البيت له رب يحميه. فانا هقولها كده يعني، البيت له رب يحميه. ف مفيش غير كده يعني. الواحد يعني عاجز عن الكلام، عاجز عن ان يقول كلام يعبر الموقف يعني. وكم مرة قلت قبل كده ان اكتر ناس بتسيء للاسلام هم المسلمين نفسهم، وده اكبر دليل هو بصراحة اللي حصل، اذا كان اللي حصل ده حقيقة يعني. انا سمعت ان عاملين مجسم للكعبة وناس بتغني بالقرآن، واستغفر الله العظيم يعني. كتر الحلالات اللي اتحللت حوالينا، فما بقاش في حرام، فبقت كل حاجة عادي بتتعمل. فاكرين لما قلت ان احنا ايه، بطلنا نسمع كلمة حرام، كلمة عيب، الكلمة دي بقت تقيلة على ودننا، ما بقاش حد بيقولها خالص. فممكن لو سمحتوا يعني نعمل هاشتاج، نعمل مبادرة، نعمل اي حاجة كده، نقول ايه يعني، رجوع الحلال والعيب تاني يعني، نرجع كلمة حلال وعيب، نرجع كلمة لا ده عيب لا ده حرام. عشان كتر الحلال حلال حلال، فالدنيا بقت من منحلة، والله من كتر الحلالات انحلوا لحد ما وصلنا للي احنا شايفينه دلوقتي. فاتمنى يعني الناس في بيوتها تقولي لعيالك، وتقولي لاخواتك، وتقول لجيرانك، وتقول للناس اللي ماشيه في الشارع، وتقول لاصحابك اي حاجه انت شايفها غلط، عيب، ما يصحش، حرام، قولها. عايزين نسمع كلمة عيب، حرام. عارفين الكلام اللي بطلنا نسمعه ده، وبقت كل حاجة عادي عادي عادي، وحلال حلال حلال لما بقينا منحلين ما شاء الله علينا. فاتمنى يعني ان انا ارجع يعني اسمع الكلمه دي تاني. انا عن نفسي هقولها كتير، هقولها بسبب ومن غير سبب، عشان هقولها عشان عايزه اسمعها، عشان عايزه اسمعها. كل واحده دلوقتي بقت مش عايزه تلبس لنا الحجاب، تقول لك مش فرض. ما قولي ان هو مش فرض، قولي ان هو فرض بس انا مش هلبسه. لكن تقولي ان هو مش فرض، ما توجعيش دماغنا. كل واحد دلوقتي عايز له يشرب له كاسين، يقول لك الخمره حلال. كل واحد عايز يفطر في رمضان، يقول لك رمضان مشقه على الناس. كل واحد عايز مش عارفه ما يتجوزش وما يشيلش مسؤوليه، يقول لك مساكنه. انتوا هتقرفونا ليه؟ بجد والله العظيم، انتوا هتقرفونا ليه؟ ما عيشوا حياتكم بالطريقه اللي انتوا شايفينها، بس ما تنشروش فكركم الغبي ده. المشكله ان في ناس يعني لما حد بيجي يحلل حاجات اصلا هي قطعا حرام اساسا يعني، او يقول على حاجه هي عيب، بلاش يعني، خلاص بلاش، هنطلع من كلمه حلال وحرام، هي عيب في مجتمعنا، مش ما تنفعش. في قطيع بقى بيمشي وراه، القطيع يمشي بقى، ده يقول لك مش عارفه ده هنعمل كذا، فالقطيع يمشي. وكل الافكار دي جايه منين بقى؟ اكيد مش يعني الناس العرب كلهم، الحمد لله، ما من زمان يعني، وهم عندهم اصول كده، وعندهم عادات وتقاليد، ويعني تحس ان هم من زمان فيهم حته الادب والاحترام، العرب عموما يعني. لما ابتدينا بقى نقلد الغرب اللي هم يعني، بصوا يعني، بصوا الغباء، ان احنا بقينا نقلد الغرب في تخلفهم، وهم خدوا مننا علمنا. تخيل، هم خدوا علمنا واحنا قلدناهم في تخلفهم، والله العظيم. اه هو الانسان البدائي زمان اول ما الدنيا اتنشأت كان بيلبس ايه؟ مش كان بيلبس ايه؟ جلد حيوانات كده، ويا دوبك يعني، يا دوبك ساتر نفسه، والباقي كله عريان. احنا كده بقينا انسان بدائي. فده تخلف ولا مش تخلف بقى؟ الواحده تبقى ماشيه في الشارع من هنا، تحس انها جايه من زمان، من عند الانسان البدائي، يا دوبك يا دوبك يعني كده. تخلف ولا مش تخلف ده؟ مم. زمان ما كانش الناس عندهم مشط يسرحوا بشعرهم ولا كده، كانوا بيسيبوا منكوش كده. دلوقتي اهو، ماليش دعوه، انتوا اللي قلتوا ده ما فيش مشط تسرحوا بشعركم، المنكوش ده. الولد دلوقتي بقى يعمل لي الكحكه فوق، ويعمل لي شعره مش عارفه ايه، ويعمل له شعر بتوكه. ايه ده؟
ايه ده بقى ان شاء الله؟ احنا عمالين ناخد من الغرب ونستقبل ونمتص ونقلد، وهم ياخدوا علمنا وياخدوا تفوقنا وياخدوا دماغنا وياخدوا. الزراعة العرب هم أول ناس يعني عملوها. الطب أول ناس كانوا العرب. استنوا بس، اللي هي العلم الجبر والحاجات الفيزياء دي برضو كان العرب. أنا عايزة أفتكر لكم بس. أول ما نخترع العدسة والتصوير كان عربي. الطيران كان عباس بن فرناس، يعني أول ما نفكر في الحكاية دي وابتدى يجرب. انا شايفه ان العرب وهم، انا ما سمعتش عنهم حاجه غير دلوقتي، او في الزمن القريب ما سمعناش عنهم غير في الزمن القريب. وكل حاجه هم عملوها هم ابتدوا من حيث انتهينا. يعني هم في اصل الموضوع كنا احنا العرب، اصل تقدم، اصل علم، اصل اي حاجه احنا. فاحنا ما شاء الله هم خدوا مننا الافكار واحنا وعملوا حاجه، واحنا ايه ده واو والله ايه ده. ما احنا اصل الموضوع اساسا. احنا انبهرنا بايه؟ معلش احنا بننبهر بايه؟ بس احنا كل اللي فاهمينه ان احنا نلبس زيهم ونتكلم زيهم ونعمل مش عارفه ايه، ونروح نصيف فين ونروح نسافر ايه ونصرف ايه كده، بقينا احنا تمام التمام. هم ياخدوا علمنا وياخدوا افكارنا وياخدوا مننا كل حاجه عدله، واحنا عمالين ناخد في التخلف بتاعهم. ايه ده؟ الموضوع يعني مستفز بالنسبه لي قوي قوي والله العظيم. ما يبقاش انا اللي طبخه الطبخه وغيري يقول لي ايه رايك فيها. طب ما انا اللي طبخها، ما انا اصل الطبخه، انا اللي علمتها لك، جاي تقول لي ايه رايك فيها؟ ده انا اللي المفروض اقول لك ايه رايك فيها. ما بقاش انا مثلا اللي عامله كل حاجه حلوه وانت كواحد غربي خدت مني الموضوع وحطيت شويه تاتش بتاعك وبقى الموضوع بقى براءه اختراع ليك انت. لا لا، الناس تصحى وتفوق، بلاش تقلدوا كل حاجه. يعني تقليد اعمى زي ما قلنا 100 مره قبل كده. ده بالنسبه للتقليد، انك ايه عايز تبقى شخص متفتح فتبقى غربي فتبقى متنور فتبقى مش عارف ايه. لا، ارجعوا لعاداتكم وتقاليدكم، ارجعوا لاصلكم، لدينكم. عايزين نعلم ولادنا كده. يعني انا مش عارفه هي المدارس ليه ما فيهاش ماده مثلا اسمها، مثلا في عندنا ماده اسمها مش عارفه قيم واخلاق ولا مش عارفه، بس انا عمري ما شفت لها كتاب الموضوع ده، ما شفت لهاش ماده. نفسي يبقى في ماده بجد كده، قيم واخلاق بجد بجد، تبقى مضافه على المجموع، ماده اساسيه، ماده نذاكر فيها ونمتحن فيها. مش عايزاها علوم لا، خلينا من العلوم شويه، يمكن نفلح فيها المادة دي. يمكن اللي ما يفلحش في أي حاجة من العلوم اللي بتدرس في المدارس اللي هي زي العربي والدراسات والعلوم والرياضيات، اللي ما يفلحش في الحاجات ديت يفلح في القيم والأخلاق ويطلع إنسان مؤدب محترم. يعني حد كده يعني نتباهى بيه كده. ينفع يبقى فيه أخلاق في بيوتنا. الست اللي قاعدة في البيت نايمة على ودانها دي وماشية بنتها، يعني ربنا يهدينا جميعا يا رب. ما تقولي لبنتك ده عيب وده حرام وده ما ينفعش وده ما يصحش وده مش بتاعنا، المواضيع دي مش بتاعتنا، دي دخيلة علينا. الست اللي بتسمح لبنتها تسافر مع اصحابها مصيف ولا مش عارفه تسافر تعمل ايه، انت بيجيلك قلب ازاي تنامي كده وبنتك ليها يومين 3 بره بايته؟ يعني حتى لو بتكلميها كل يوم، حتى لو انت واثقه في تربيتك 100%، واثقه في الناس اللي حواليها ازاي؟ بجد انا والله العظيم ما اعرف ازاي الواحده من دولت بيجي لها قلب تنام وتغمض وتسرح وتحلم وبنتها بايته بره. ما اعرفش ازاي الواحده من دول. يعني المفروض بنتك عايزه تسافر، لا يا ماما ده ما عندناش الكلام ده، انت يا ماما معلش رجعيه ومتخلفه، صح كده؟ معلش خليني متخلفه بس احافظ عليكم مثلا. اللي الولد لما بيجي يحكي لامه ان هو مقطع السمكه وديلها، يا بتنشكح قوي. ما تقولوش ان ده كده حرام وان بنات الناس مش لعبه واللي داين تدان، اللي هتعمله هيتعمل في اهل بيتك. ما فيش الكلام ده، تبقى مبسوطه. وكل ده بايه؟ بدعم وتشجيع من الافلام والمسلسلات ما شاء الله. لازم يجيب لك الدون جوان ده بقى، واحد مقطع السمكه وديلها وكل البنات ميته عليه، ودي حاجه حلوه، دي حاجه حلوه، مش حاجه وحشه.
ولا البنت بقى ايه، دماغها شغاله الذكيه اللي مش عارفه ايه اللي كله بيجري وراها، وهي ما شاء الله عماله تسيب ده وتمسك في دوت. الكلام ده كله اكس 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 اكس، غلط غلط غلط. نفسي نرجع تاني، يعني هاشتاج كده حرام وعيب، ما يصحش. أنا عايزه اسمع الكلام ده، عايزه اسمعه، عايزه ابقى ماشيه في الشارع كده اقول لا كده عيب، حد يقول له لا ده كده حرام، لا ده كده ما يصحش. انا نفسي اسمع الكلام ده، ابقى ماشيه في الشارع بسمعه، في المدرسه بسمعه، في بيوتنا بسمعه، في الافلام والمسلسلات اللي دوشين دماغنا وفسدوا لنا كل الاخلاق، يعني نسمعه بقى شويه، نسمعه. واتمنى اتمنى اتمنى امنيه، يعني انا عارفه انها مش هتتحقق، ملهاش علاقه بالواقع، يعني ان البرامج ما تستضيفش الناس اللي اصلا فاسدين وبيفسدوا الاخلاق. اتمنى يعني ما يستضيفلنيش، ما يستضيفليش واحده يعني كل كلامها غير اخلاقي، كل لبسها، كل تصرفاتها، كل معارفها، كله يعني. واحد مثلا كل حاجته زفت في زفت، يعني سوري على اللفظ يعني. انا مش عارفه الناس دي بيجيبوها بيغزونا بيها ليه، والله بيغزونا بيها فعلا. ربنا يهدي لنا اولادنا، ربنا يعني يحسن اخلاقهم، يا رب يا رب يحسن اخلاقهم. انا عن نفسي بصوا هحرم المحلل، تخيلوا يعني انا بقى هبتدي ايه، مش هم حللوا كل حاجه، مش هم حللوا كل الحرام اتحلل، انا بقى عايزه هقلبها، انا هقلبها بقى في بيتي بقى مع اولادي، كل الحلال هحرم على الناس كلها عيشتها، عشان انا ما انا مش لاقيه خلاص بقى، الدنيا بقت سداح مداح، بقت منحله من كتر الحلال ما شاء الله علينا. ربنا يهدي لنا اولادنا، وربنا يثبتنا على ديننا في ظل الفتن اللي احنا فيها، اللي احنا بقينا الفتن زي ما قلت من فتره، ان انت بقيت غالبا بتتنفسها تنفيس كده، الهوا ده فتن والله، كترت قوي. ربنا يثبتنا على ديننا ويخرجنا من الدنيا دي على خير. واللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم امين. ربنا يحسن ختامنا واختام اولادنا، اللهم احسن ختامنا واختام اولادنا جميعا، اللهم امين. اللهم انصر كل مظلوم على وجه الارض، اللهم انصر كل مظلوم على وجه الارض، اللهم انصر كل مظلوم على وجه الارض، اللهم امين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.